إخوتي الأهلاوية، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكسب مهم جدا في توقيت يعتبر صعب بالنسبة لنا. أنت بتجدد الفرقة في انتقالات، في لعيبة لسه راجعة، معظم اللعيبة اللي عندك دولية لسه راجعة من بطولة أفريقيا، وطبعا ما أدراك ما بطولة الأمم الأفريقية مع منتخب مصر. طبعا أنا كان أهم حاجة عندي قبل الأداء والكلام ده كله المكسب، واللي احنا نعتلي صدارة المجموعة بتاعتنا برصيد 7 نقط طبعا، ويلينا يانج افريكانز اللي هنلعب مباراة العودة تاني الماتش الجاي هناك في تنزانيا، والجيش الملكي وشبيبة القبائل كل واحد نقطة، ويانج افريكان 4 نقط. فطبعا انت اللي انت تعتلي القمة وتوصل 7 نقط من 3 ماتشات، ماتشين مكسبك، ماتشين كسبتهم على ارضك، وماتش تعادلته مع الجيش الملكي هناك، فدي حاجة كويسة تحسب ليوسف اللي هو واخد العلامة الكاملة في دوري ابطال افريقيا اللي غايب عننا بقاله كتير جدا. اداء بنقول لحد ما كويس في الشوط الاولاني، يتحسن في الشوط الثاني، بس انت طلعت الشوط الاولاني كسبان بهدف. الشوط الثاني ربنا كرمك قدرت تحسن اداء شويه، جبت الهدف الثاني، خلصت المباراه 2-0. طبعا كان في ظهور لمروان عثمان اللي يسترب، مديله الثقة الكاملة، ومديله اللي هو انت بعد تاني تمرينة انا لعبك اساسي، فدي حاجة تحسب برضو ليستروب اللي هو واثق فيه، واثق في امكانياته، واللي هو مختاره عن اقتناع اللي انا عايز اللعيب ده بدليل اللي هو بدأ بيه. وطبعا كلنا شفنا جراديشار لما نزل ضيع واحده ما تضيعش. انا مش جاي مهاجم اجنبي عشان يضيع واحده زي دي، ده اللي احنا بنتكلم فيه. انا عايز المهاجم ده لو وسام كان شمعها في الجول. هو ده الفرق، ده الفرق بين المهاجم اللي انا عايز اجيبه وبين جراديشار اللي عندنا. كوره زي دي جون، والكره التانيه اللي جات له اوفسايد اللي بيحطها في الكعب دي برده جون. يا عم حطها وبعد كده سيب الاوفسايد، بس في كور ما ينفعش. بس انا مش هعلق على فنيات، لان احنا لو علقنا على فنيات مستوى الاهلي ما يليقش بيه قبل التوقف خالص. يعني كان قبل التوقف كان حوالي، يعني كان احسن من كده بكتير، كان احسن بكتير كده بكتير جدا. وطبعا مصطفى شوبير عمل ماتش واداء رجولي، وكل اللعيبه عملت اداء رجولي، وان شاء الله اللي جاي الاداء يتحسن، وان شاء الله الاهلي يكون احسن مع طبعا الصفقات الجديده، لسه عمرو الجزار ولسه يوسف بالعمري، ولسه في الصفقه اللي احنا منتظرينها صفقه المهاجم. هنشوف لعله خير. وطبعا احنا في ظهر النادي الاهلي كمشجع اهلاوي وككل جماهير النادي الاهلي، وبالتوفيق للنادي الاهلي، واهم حاجه الفوز زي ما قلت لكم بالماتش النهارده، وال3 نقط الغاليين جدا اللي هم يعتبروا اهم 3 نقط في مشوارنا الافريقي في دوري المجموعات. لان انت ان شاء الله لو رحنا هناك ربنا كرمنا كسبناهم يبقى الحمد لله وفضل ونعمه، قدرت اللي انت تتعادل معاهم يبقى الحمد لله برضو فضل ونعمه، ويجي عندك ماتش هنا وبعد كده تطلع ماتش تاني اللي هو شبيبة القبائل. يعني انت عندك ماتشين بره ارضك وماتش هنا، تتعادل الاتنين، تكسب اللي هنا، تصعد اول مجموعه. انا اهم حاجه نصعد اول مجموعه ان شاء الله بالتوفيق للنادي الاهلي. كل الدعم لعيبه النادي الاهلي ويستروا وجهازه الفني، واحنا وراكم. ويا ريت مجلس اداره النادي الاهلي يهتم شويه بصفقه المهاجم، لسه فاضل اهو كام يوم خلصوا لنا مهاجم. احنا عايزين مهاجم مهاجم مهاجم، النادي الاهلي محتاج مهاجم قناص يخلص. وطبعا نجم اللقاء النهارده تريزيجيه، بما انه احرز هدفين ويعتبر هداف النادي الاهلي وهداف البطوله، يعتبر اللي هو مش عارف رصيد 4 اهداف او حاجه زي كده على ما اتذكر، او 5. ربنا يكرم النادي الاهلي في اللي جاي، وكل الدعم للنادي الاهلي، واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.